السلام عليكم، نهاركم مبروك. كي راكم؟ هيا لاباس بخير؟ اليوم جيت جبت لكم الخير والخمير، وراكم تشوفوا بعينيكم الحية والفواحي، وكيما قال الديوش على اصله. شوفوا، ما فيه خمارة، ما فيه خل، ما فيه بيض، ما فيه والو. بجد مكونات جد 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 بسيطة متواجدة في كل بيت. راكم تشوفوا بعينيكم كيفاه مفخفخ وكيفاه شباب وكيفاه جداير. راكم تشوفوا بعينيكم، كل شيء راه قدامكم. ما غاديش انا نشكر لكم. بزوج مكونات، الفرينة والدهان فقط. اكيد زيدي العسل وزيدي الدهان، هذا ما كاين. شوفوا هنا كيما راكم تشوفوا، عندي كيلو نتاع فرينه، ها هو وين كيما راكم تشوفوا، وعندي 250 غرام نتاع مارغرين، ها هو وين. طيب النوعية دي اللي بغيتي تبغي تزيدي، المهم ماكش متقيده. المهم عندي 250 غرام، نص قاصه تاع 500. هنا انا دوكا غادي ندير، غادي نغربل الفرينة نتاعي. دائما الحاجة اللي نقول لكم عليها، الفرينة تتغربل دائما باش اي حاجة ديروها تجيكم خفيفة. صاي même الا كان فيها كيما نقولوا كانت منديه ولا كانت فيها شي حاجة، ها شوفوا بعينكم، شوفوا بعينكم، كلشي راه واضح. ننصحكم بالفرينه تغربوها، هذا مثلا. هنا كيما شفتوني انا دوزت الدهان هنايا القريوش نتاعي. شوفوا شباب، اقتصادي وبني. شوفوا البنه ما نقولكش، والله العظيم الا بنين. ويعني فيه مكونات ناقصه، ما فيش الخماره، ما فيش البيض، ما فيه هنا ما فيه لا خمارة والو. نتحدى اي وحده تقول لي القريوش ما يجيش بلا خمارة. انا مداري ندير تاع الخماره، مداري ندير تاع الخميره، مداري كاع الانواع نديرهم ان شاء الله باذن الله. كل ما راح نبارطاجي معاكم حاجة. هذا اذا كان بغيتو، هذا شوفوا اذا كان بغيتو ديروا كيما نقولوا ديروه مشروع ولا تقدروا. يشوفوا البنه ما نقولكمش يجي روعه، ويقعد كيما نقولوا يقعد تحسيه وما يجيش نادي ولا لا. هنا كيما راكم تشوفوا، جيبوا الفرينة مع الزبدة، ذوبي الفرينة تاعي، ذوبي كيما قلت لك المارغرين تاعك وبستي مليح مليح. شوفي هنا المرحلة هذه، هنا جيبي غربال ولا صفايه ولا اللي عندك، ضروري الطريقة هذه. لخاطرش علاش؟ لو كان ما ديريش الطريقة هذه اللي راني ندير فيها، يقعد لك كي تترونيه بالماء يقعد لك محبس. هاي على بها راني نقول لك ديري غير بالصفايه ولا بالغربال ولا وصاي. جيبي قوطي تاع الماء تاع العبار اللي درتي بيه وبديت تروني بالماء بشوية بشوية، وشحال ما دارت هذاك هو. تقدري ديري ماء وما زهر، انا درت شوية تاع ماء دافي، هذا مثلا. قلت لكم ما درت لا خل لا بيض لا 16 لا 17، هذه هي. وراكو شفتو القريوش كيفاه جا، وراكو تشوفوا بعينيكم، عندكم غير المذاق الله غالب ما دقتوش، تمنيتكم كاع تذوقوا وحده وحده، الله غالب. انا هنايا الماء، هنا القريوش كي شغل تعرقوه، فهمتوني؟ ماشي غير ترونوه وتخلوه، الا كي شغل تعرقوه. الا عندك ال pétrin، انا عندي ال pétrin، mais على جالكم ما نبغيش ندير في ال pétrin، خاطرش نقول كاينه اللي عندها ال pétrin وكاينه اللي ما عندهاش. ها هو هذا القوطي، شفتو شنو بقى منه؟ هذا القوطي تاع المارغرين عمرته بالماء دافي، ماشي حامي وماشي بارد، غير دافي شوية، وراكو شفتو اللي بقالي. صاي وانتوما العجينة تاعكم ما ديروهاش يابسة كاع وما ديروهاش طرية كاع، خاطرش الا درتوها يابسة كاع كارثة، ولا درتوها طرية كاع كارثة. المهم ديروا الماء غير بشوية بشوية، تشوفوا العجينة تاعكم كما قلت لكم، عرقوها واحد شوية، واحد 5 دقائق 10 دقائق، راكو عارفين. ايا ولي كيما هكا قطعيها شوي شوي. شوفي على بالك القريوش هذا اكسبريس، ما يطول ما والو، والله العظيم الا فيه كما قال نص ساعة راكي كملتيه، راكي كما قال رونتي وخبلتيه وقليتيه وعسلتيه. طريقه سهلة وبسيطة وبنينه. يعني بزاف اللي يبغوا يدوا الافكار ولا اللي تبغي دير المشروع كيما شوفوا كيما القريوش لو غادي نحط لكم هنا في القناة هذه، كيما دائما نقول لكم غادي نحط لكم الوصفات الزمن الجميل، كيما القريوش، كيما الكاطو تاع العصاره، كيما كاع les gâteaux الساك، même les gâteaux. شوفوا كل ما راح نبارطاجي ان شاء الله معكم باذن الله. وانتم ماذا بكم خلوا لي ارائكم، وما تنسوش داك الفليته تاع ال j'aime باه تزهالكم الايام، وما تنسوليش ال partage، بارطاجوا مع صحاباتكم مع خواتاتكم باش القناة تكبر والفيديو يبان. هذا ما كان خواتاتي، وكاع الناس تستفاد، ماشي كيما نحطوا الفيديو ونخلوه كيما قال نخلوه حصري حتى واحد ما يشوفه. خلي البنيات والكبارات والصغارات، surtout الصغارات كيما قال يدوا يستفادوا. هنا شوفوا الطريقة اللي ديروها، شفتوا بعينيكم كيفاش درت انايا. حليتها النوبة الاولى، شفتوني كيفاش حليتها الحل الاولى، سرحتها كاع، عاودوا لي طبقتها على ثلاثة. صاي هنا ما تحقي لا machine، ما عندكش ال machine روحي يا وين تكونك هانيه والهاني الله. على اللي ما عندهاش ال machine يموت. لي كيما قالوا ناس زمان، قال لك ناس بكري قبل ما يوجد التفاح باش كانوا يتقوتوا المرضى. ميمتي اختي واحد يفكر واحد كيما قال، هذه هي ميمتي. كيما قلت لكم ال machine ما تحقوهاش. نتوما بغيتو ديروا الشكل كيما هكا دائري او ديروا الشكل مستطيل، يعني الشكل المستطيل احسن واحسن، كي ديروه مستطيل خير وخير. انا درت معكم الشكل هذا دائري يعني كيما هكا، ودرت معكم المستطيل، يعني تشوفي ما راكيش متقيده بالطريقة اللي راح نديرها. بالنسبة كما راكم تشوفوا انا حطيت درت كيس بلاستيكي، يعني اللي عندك كيس بلاستيكي ديري كيس بلاستيكي ولا papier cuisson ولا اللي كان. هنا المربع نتاعي نقطعوا فيه خمسة تاع الاشرطة. صاي هنا كيما راكم تشوفوا هذه الصغيرة قطعت فيها ربعه، يعني غير بغيت نوريها لكم. بصح حنا القريوش الاصلي، الاصلي القريوش اللي نديروه حنا في الولاية تاعنا، هذه هي التخبيله تاعه، نديرو فيه خمس خطوط ولا يعني كيما راكم تشوفوا خمسة. ها ولا كلشي راه قدامكم. هنا راني كيما نقولوا الكاميرا راني شوية مزوميتها ما فهمتش كيفاش. المهم هنا دوك نوريكم الطريقة كيفاش دايرة. هنايا ديروا خمسة كيما هكا، وبغيتو تكبروا ولا تصغروا صاي دخلوا زوج على جهة وثلاثة على جهة. صاي ايا وقلبي الحبة تاعك وضغطي عليها. هاي طريقه جد سهلة. هذا هو القريوش اللي نديروه في المنطقة نتاعنا، وهذه هي التخبيله. وكاين اللي زعما بعض المناطق يديروا كيما هكا غير ربعه، يعني التخبيله كل واحد وكيفاش يخبل، يعني شوفي انتي وش تبغي. mais التخبيله الاولى دركي عليها هنايا، داك كي زيرت على الحبة ما بانتليش. المهم انتي التخبيله الاولى حنا هذيك هي اللي كيما نقولوا من بكري نديروها وقاعدين نديروها. كانت بكري يديروا تاع الطفيره ولا تاع السبوله ولا مانيش عارفه. عاود هكا هذه même هذه قديمة. هيا وين انا راني ندرك كي شغل ما بينت لكمش مليح. هنا انا ندرك للحبه بصح ما بانتليش في التصوير. هنا كيما قلت لكم تقدري ديري مستطيل ولا مربع ولا كيما بغيتي ديري ميمتي اختي. وكيما قال لك اخدموا اللي تبغي تخدم مشروع ولا اللي تخدم هكا les commandes ولا كيما القريوش راه على العام يتسربى. هذا كيما نقولوا خفيف ظريف وتمتم لما تحقي لا machine تاع قريوش. كيما قلت لكم بزوج مكونات فقط. هذا ما كان. هنا انني باديه نقلي، نحسب راني نصور قريب ما نصور لكمش. هذه هي، شوفوا كيفاش ينتفخ، راكم تشوفوا بعينيكم. ها ولا ينتفخ ويبوق ويجي بنين وخفيف، والله العظيم اللي يجي علامة. صدقوني يا خواتاتي لا غير جربوه ما غاديش تندموا. بالنسبة اللي تبغي دير quantité كبيرة دوبلي المقادير، واللي تبغي دير quantité صغيرة تاني تنقص المقادير. تقدري ديري رطل نتاع فرينه و125 غرام تاع زبدة، تاني يعطيك كمية. راني نقول لك على حساب افراد العائلة وعلى حساب زعما بغيتي ديري غير واحد شوية باش تتقهوي به. هذا ما كان، ديري رطل تاع فرينه و200 125 غرام تاع زبدة، ايا وصاي تاع تمتم تاني. دوك ان شاء الله باذن الله نبارطاجي معكم الوصفات كاع، كيما قال غير الشابة وغير الاقتصادية وغير البنينه. شوفوا كيفاش جا منتفخ، راكم تشوفوا بعينيكم. شتوني ما درت خمارة، ما درت la vanille، ما درت بيض، ما درت خل، ما درت ما زهر، قلت لكم زبدة وفارينه فقط. بغيتو جربوا الوصفة جربوها ودعوا لي دعوه شابه ورحموا عليا. هذه هي، انا قلت لكم نعطيكم غير الحاجة الشابة والحاجة اللي نعرفها نبارطاجيها مع خواتاتي وبنياتي. هيا شوف شفتوا كيفاش راهي تبوق، شوفوا تبارك الله ما شاء الله، شوفوا تبارك الله ما شاء الله هنا كيفاش راهي تبوق وراه، شفتوا بعينيكم. هيا هنا ما تقولي لي لا مستحيل، خاطرش كاين دوك صحاب التعاليق انا خايفك ما تقولي لي لا ما كاش منها بلا خمارة لا. وبالنسبة للطياب نتاعه تبغي ديريه صفر، تبغي ديريه doré، تبغي ديريه foncé، تبغي ديريه clair حسب الرغبة. هذه هي يعني الشيء اللي تبغيه انت ديريه. غير الوسيلة غير الوسيلة. ما غاديش انا نقول لك كيفاش طيبيه وكيفاش ما طيبيش، راني وريتكم كل شيء وراكم تشوفوا بعينيكم. حاجة اللي نقولها لكم partagez، خلوا خواتاتكم يستفادوا، بنات عمكم وصحاباتكم، خلوا كيما قال كاع الناس تستفاد، والفيديو يطلع ويستفادوا به كاع الناس، ماشي كيما نقولوا يقعد. المهم هو يعني نوريكم كل شيء، هاي يعني voyage مورا voyage، وان شاء الله يعجبكم، وان شاء الله ينال الرضا تاعكم. هاني كيما راكم تشوفوا كمية ماشي غير هذه، كيما قلت لكم كيلو قروش قطع لي كمية علامة. شوفوا كيفاش بوق وجا منتفخ، لا machine تاع قريوش لا حتى حاجة، راكم شفتوا بعينيكم. ماشي ما عندكش ال machine تبحر لك، لا اختي نقول لك مع اختكم ومع بنت عمكم كل شيء ممكن. البساطة ما كاش كيما البساطة. راكو تشوفوا كيفاش جا بوق، وراكو تشوفوا جا على علامة. دوك نعسلوه كيما راكو تشوفوا، وتشوفوه على كيما قال على عينيكم، وكل شيء راه قدامكم. صاي هادي ما كان هنايا، ما على باليش الاضاءة شوية راه عيانه، هذا ما كان. المهم اللي وصلت نقول لك اللي شهيدكم في الجنة، واللي توحم تسمح لنا، واللي تشهد تسمح لنا. نقول لكم جربوه ما غاديش تندموا. مكوناتها جد بسيطة، يعني متواجدة في كل بيت، واي اخت تقدر ديرة ما تخافش. كيما شفتوا بعينيكم، شوفوا جا ما نقول لكمش انا ماشي انا نشكركم فيه، راكم تشوفوا بعينيكم. نقول لكم بقاو على خير في فيديو واحد اخر ان شاء الله.